بسم الله، توكلنا على الله وعلى بركة الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين نتوما؟ كي دايرين وليداتكم؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله وتكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي، لينا وليكم ولجميع المسلمين يا ربي. دابا غنقدم معكم ان شاء الله هذا العسل. درت قلب ديال السكر ونزيد عليه ايترو لاروب. هاد القرعة هذه ديال فيها 75 مليلتر. كي ايترو لاروب ديال الماء تنخويو عليه، تنخليوه تيذوب، تنزيدو عليه شوية القرفه، واحد الحامضه مقطوعة مغسوله ومقطعه ميّن، حامضه تكون ميّن. نزيدو واحد العويدات القرفه، عندنا المزهر، عندنا المسكه الحرة، ولكن هادشي تنخليوه حتى من بعد تيطيب لنا السكر. دابا غنخليوه تيذوب وعاد نشعلو عليه، تيذوب مزيان عاد نشعلو عليه. دابا من بعد ما داب لينا السكر، هانتوما شوفوا كي ولا تيذوب، تيولي مزيان. انا درتو دابا في الصباح حتى العشية عاد نشعلت عليه، عاد نشعل عليه ان شاء الله. دابا داب مزيان، غنسد الكوكوط وغنخليه، غنديرو في البوطه. تيبدا يصفرت ليا الصفاره، من تبدا تصفر غنحسب ديك الساعة 30 دقيقة. ديك الساعة من غتحلوه غتشوفوا نتوما الا لقيتو شد لكم اللون ولا مزيان هو هذاك، لقيتو باقي ما دارش لكم اللون غتعاودي تسدي عليه واحد 5 دقائق حتى 10 ديال الدقائق على حسب. شوفوا اللون اش كيخرج لكم. البوطه تكون مهيله، من تبدا تصفر تكون مهيله. دابا انا غنشعل عليه وان شاء الله غتشوفوا الاخير النهائي ديال العسل كي تيجي. صافي هذا هو المرحلة الاخرى. دابا ها هو العسل ديالنا طاب. شوفوا هانتي واخا تيبان لكم بحال هكا بهاد الطريقة خفيف، ولكن حدو العسل تيبرد وهو تيقصح. ما تخليوش تخوف في الطبيصيل شوية. دابا غندير شوية المسكه الحرة الاخر المسه ديالنا، نعملو شوية المسكه الحرة، غنديرو شوية شي جوج معالق ديال الزهر، معلقات كبار، جوج معالق ديال الزهر. هذا الزهر مزيان. المهم نحركوه مزيان بحال هكا ونعاود نشعل عليه البوطه باش ديك المسكه الحرة تذوب لينا، ومن الناس تعطي ديك النسمه وتشم ديك النسمه ديال العسل. غير واحد شوية، ما تنخليوش بزاف، واحد 5 ديال الدقائق بلا ما تذوب لينا ديك المسكه الحرة، وتنعاودو نطفيو عليه. ديك الساعة تسخوي واحد شوية في الطبسيل ديالك وتتخليه يبرد، وتيبان لك بحال هكا خفيف، ولكن تيبقى غير واحد شوية تحسي به تيولي قاصح، تيقصح لنا العسل. يلا هانتوما تشوفوا دابا معايا كيولي. تيولي هانت تيولي قاصح وخاسر، يعني عسل غادي يلق المخرقه وغيلق البريوات. ها هي الكمية اللي تتعطيني، هذا هو القلب ديال السكر ديالي تيعطيني هاد الكمية هادي. هنا راه عندي باقي سخون، وهذا اللي خوت في الطبسيل هو اللي برد. نتمنى ان شاء الله يعجبكم العسل ديالي، وبالصحه والراحة والعافية يا ربي. هذا هو العسل ديالي اللي غندير لكم به المخرقه ان شاء الله باذن الله، وغتن تنعاود نرمي لكم الفيديو ديال المخرقه ان شاء الله باذن الله. دابا غنشارك معكم هاد الطويجين ديالنا، بغيت حتى هو نشاركو معكم وتقبلوا عليا. طويجين عادي بلدي ديال الناس. درت شوية دجاج وتنشلض عليه فوق منه شوية البصيله. نتمنى ان شاء الله يعجبكم يا ربي. المهم انا بغيت نشارك معكم غير داكشي اللي تندير في داري تشاركوا معكم، ونتمنىكم تقبلوا علينا. درت البصيله وحكيت نحك واحد 3 طريوز ديال الثومه، حيت الثومه والدجاج تيبغي الثومه. دابا نديرو الخضيره ديالنا. نقيت الخضرة كاملة، البطيطه، خيزو، الجنباله، كلشي غنعملو فليفله باش ندير كل حاجة خضيره، يعني خضرة تجي في الطاجين تجي زوينة. هكا انا تنسف غير بشوية بشوية بالطريقة اللي هذا. بنتي راه واقفة حدايا تنقول لها سيري وهي باقا تحمق ليا على خيزو هكذا. هادي بطيطه وشوية خيزو، شوية الفلفله، شوية مطيشه. نتمنى يعجبكم يا ربي وتقبلوا علينا، وبغيتكم تشاهدوا هاد الفيديوهات ديالنا ونكونوا ان شاء الله في حسن الظن ديالكم يا ربي. ودعيو معايا وقفوا معايا، حيت نتوما بلا بكم نتوما انا ما تنسوى حتى شي حاجة، نتوما هما كلشي، وتنتمنىكم تعاونوني وتوقفوا معانا. اي حاجة درتها في داري غنشاركها معكم، نتمنىكم تقبلوا عليا. ما طاحش عليا كاع الفكرة اليوم ندير الطاجين، ولكن هشام ولدي عزيز عليه مع البارح خرجنا وشريت الطاجين، قال لي ماما والو ماما طيبي لنا الماكلة، طيبي لنا فيها الطويجين اللي عاد شريتي. تنقول ليه خلي ولدي بلاتي، قلت لا لا ماما تيعجبني، شحال ديما طيبتي لنا في الطاجين، طيبي لنا في الطاجين. قلت ليه واخا ولدي. انا صراحة تتعجبني الماكلة ديال الطاجين، لا انا لا وليداتي، يعني تيجي خضيره وانسان ما تياكلوش مرة مرة، دائما مني مرة مرة بحال هكا الطويجين في الخضرة وهكا، وتتكون عليه ديك البوطه مهيله وتخليه يطيب على خاطرو، تيجي رائع وتيجي بنين. تتختلفي على ديك الكوكوط، سد الكوكوط وهذا تتجي حاجة مختلفة على اللي تناكلو كل نهار. غنحك عليه بمطشه من الفوق بحال هكذا، تيجي طريقه مزيانه ونتمنى يعجبكم. ماشي شي حاجة هذا، ولكن حاجة بسيطة وعاديه، ونتمنى تعجبكم وتعاونوني. انا تنطلب منكم هي تعاونوني، والله يسر اموركم ووليداتكم ويخليوها ليكم ان شاء الله باذن الله. وعواشر مبروكه تكون عليكم بالصحة والسلامة يا ربي وطولة العمر. شوية قزبر معدنوس عاوتاني غير شي شوية غنقطعو من الفوق. طاجين ديال الزربه وخفيف ظريف، يعني ما غادي ياخذلكش الوقت بزاف، هو الطيب ديالو اللي غيشد لك الوقت غتخليه. المهم باش توجديه دغيا وغتخليه في البوطه وسيري قدي شغلك على خاطرك بلا ما يطيب لك الطويجين. ما جيتي تسالي الشغل ديالك تتلقي راسك الطويجين ديالك هو طاب وتاكلوه بالصحة والراحة. بيني وبينكم البنات البارح خرجنا، واخا خرجنا تغدينا وداك الشيء شفت الطويجين وداك الشيء تشهيت، وقلت انا ان شاء الله نمشي لداري وغندير الطاجين. ايه بالخضره عادي تيديرو تيجي زوين. انا دابا غنزيدو الجنبله من الفوق، جنيبيله من الفوق، وعاد غنشعل عليه باذن الله. دابا غنديرو العطريه، غندير كلشي في سليفه انايا. ماشي شوية الملحة، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال البزار، معلقه ديال البزار على حسب الحرورة شنو تيبغي بنادم، شوية ديال الخرقوم. صافي هنا غنخوي عليه داك الكويز ديال الماء وغنخلط كامل العطريه كاملة بديك الزليفه هادي باش يدخل الخضرة كلها تدخل في هذيك العطريه ديالها، كلها تدخل فيها. الا درتيها لتحت ما طلعش الخضرة العطريه للفوق. اللهم تنديرو بهذه الطريقة تتجي مزيانه، كلها الخضر كاملة تتشرب هذه العطريه هذه. دابا نزيدو الزيت المائدة، صافي. دابا هاد الطاجين ديالنا كمل، وحنايا غنشعلو عليه البوطه. دابا هاد الصينية ديال الطاجين هادي خديتها معاه مع الطاجين ديالو، تديرها تحتفظ على الطاجين قالك، تديرها هذا وعاد تشعل البوطه. غندير غير في الفرن الصغير شتي، ونخليه باش يطيب على خاطرو. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. صافي هو الطاجين ديالنا وجد. دابا غنزيد واحد المعلقة ديال الزيت البلدية من الفوق هكذاك على حسب اللي تيبغي الزيت البلدي يدير بزاف. ها واحد جوج معالق ديال الزيت البلدية، ونديرو واحد شوية الزويتنات باش نحلقوا على الطبيجين ديالنا. ايوا نتمنى يعجبكم يا ربي. انا عارفه الطاجين ديالي ماشي شي حاجة، ولكن هذا هو الطاجين ديالي اللي درت اليوم، بغيتكم نشاركو معكم ويعجبكم. ونتمنى ان شاء الله الفرصة الجاية ان شاء الله يكون محسن. هذا هو الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا، ونتمنى يعجبكم. وشكرا لكم بزاف.